الدراري والدريات اللي عندهم مشكل انه تيحط صبعو وما تيتسمع الصوت، واحد الحاجة خصك ديرها فاش يلاه كتشري جيتار جديد، واخا يكونوا les accords جداد، شنو اللي كيخليك ما تسمع الصوت؟ بعض المرات حتى ديك قوة الضغط اللي تضغط نتايا ما تكونش كافيه انه يتسمع الصوت. فاش كتشري جيتار جديد كتحل هادشي كامل وكتجبد هذا راه كيتحيد، هذا الابيض كيتحيد ما تيكونش هو هكا. فاش تجري الجيتار راه تيبان لك هنا عالي بزاف، تيجيو هاد الخيوط عالي، انت كتجبد هاد الابيض هذا كتحكو بشوية بقاية الحرش شوية واحد الميليم ولا جوج حتى كتعاود تردو، تيبان لك عاوتاني. شوف راه ما كاين، راه تيجي صامت، تيجي ميت مع la manche، فهمتي؟ هنا توليو تيتسمعوا les accords، فهمتي؟ تيكون مشكل من هذا، وإلا ما تحلش هذاك المشكل راه حتى هذا كيتحل، هذا حتى هو راه كيتهز، راه يتحيد les accords حتى تهزو بحال ما هكا، ضرب ليه واحد الحكة حتى هو بقاية الحرش وركبو، غير هو ماشي بزاف، ميليم جوج ميليم بحال مثلا هكا، فهمتي؟ وتا تولي الجيتارة ميتة مع la manche. اتفقنا؟ الا درتي هادشي وما تحلش معاك المشكل بدل les accords، هادشي اللي كاين.